واحنا النسيب الزين. الدنيا ما تسوى بلا شيخة والقامة جديدة. هذه الحب والجميل. الجديد. يلا يا فرهود. حي الله ابو عبد الملك، حيو. مطالبة من الجمهور بشدة على المعزوفة واولهم المير. يلا يلا قوم. مزعوفه. شو تريد؟ مزعوفه. بدون معزوفه والله. شالوا له معزوفه. نزل عرضك اليوم، نزل على اليوتيوب. لا لا مو اليوم، باكر. ما يلحق ما يلحق. معود لا تنتل. النسيب الزين. تعال تعال. قواويد مو واقف اني؟ مو انا واقف قواويد. والله هذول يزيد الشرف يجون علينا. احنا لو ما نحبه ما نجي، ايش عندنا غير هالنسيب الزين هذا؟ بشير انت على اساس انت. كلام الله هم وابوهم على راسي. وعمهم وخالهم وخالد خالتكم. على راسي. محمد اول يوم. يعني نسيبك ابو سام يقول قبل يجرنا على العام. عليه. حد يزود انا واجب 50,000 حد يزود؟ رهيبة رهيبة رهيبة. والله انا ما ازود. والله احنا ندور واجب. جاي لك من مزار. هلا. 12 العرض واخر شير. بس عليك الغلط. بكوري علي يلا بكر يلا. الليلة هلنا بغزال. الله. احلى ميلاد خالد جهار ابو لؤي يقول احلى ميلاد، احلى ميلاد عمي، يعني يتحدث خالد جهار. يلا سعد الله نزل ابو خالد نزل. صفا يابا، يعني زياد الشلة عمي، يعني فرحان. هاي من حكيم الغالي لعيون خلطها دكتور بها الغالي. احترقنا الله عليك. شباب اسمع شباب تعال جاي. اخوتها اخوتها الكل ايده اللي فوق. اخوتها اخوتها وتعال اسمع. اخوتها ما عبرونا احنا والخاف. ما يقدر علينا. ولد عم العروس احنا. ايه دور عرب كلها صار ما بيها واحد شريف. شالوا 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 يلا العيده. سجاد سجاد الوقت ما يوم ما يوم ما يوم. هذا على البيت والله. الوقت.